مس قيح بحري تتحاحيزو منقست إثيوبيا قدم قيح بحري محازوي قدم إثرا موراروس فلما نتقرأ يكورر زبها نجارات اللو لمن تأيو فلما نتقرأ ناتي منتون خمي أبي أحمد بناء أبي أحمد التحساسوا بوليتيكا تقرأ ملكع خيط حسكو ناب إيرتراك خيد أي كلن كورر أي كلن دول متكل خمسة لو يزفلت زي عصب بحري قلد زلوا نايفانا والتا إي بي سي ناريشن ناي بلتقنا أورمو اللي تزارو وزلوا زروا مزناقعيو سلازي عبايتا نرئي زلنا خونتاتون ترئينا أبي أحمد مجمرة انتقراي مسورة رئينا بإرترا كخيد زبليو لابنت مجمرة حوحاتنا مفراس متأنا سفح زمتشايو تغيرو بعد جيتاچو بعد تركان مالتي كل سو خمس فلطه صحوحات نخلت تمقيلو እና ተባለ በብልጽግና ኦሮሞ አፈኛታት በሚዲያታት ብልጽግና ኦሮሞ በሚዲያታት ሕማቃት ተጋሩ በሶሻል ሚዲያ በሚዲያታት ትግራይ ድምጽ ወያነን ቴሌቪዥን ትግራይን ከሐውሰ ናይ ጌታቸው ሕወሓት ናይ ደብረጽዮን ሕወሓት ላውሉ መጠነ ሰፊሕ ፕሮፓጋንዳ ነዚህም ትዋና ዓላማታዩ ህዝብ ትግራይ መሪሕ ውድቡ አሲምካ ፈሕብትን ተብለሞ ዝመፀ ሓይሊ አንበርኪኹም እንቲ ፍገዞ ማለት እዩ ሶ ሕወሓት ናይ ምፍራስ ከይዲ እምበር ህግደፍ ወይ ከዓ መንግስቲ ኤርትራ ናይ ምብታን ከይዲ ኣይተረአን ክሳብ ሕዚ ወገን አብይ አሕመድ ማለት ናይ አብይ አሕመድ ጻዕርስ ይዘረካ ድሓር ሰራዊት ትግራይ ልክዕ ከምቲ ያው ሕወሓት ዝገብርዎ ዝነበረ ፕሮፓጋንዳ ናይ መምቃል ካብ ኮርን ላዕሊ ካብ ኮርን ታሕትና ተባለ ኢሉን ተዓጠቀ ሓይለ ወክልተ ክምቀል ምግባር ዘበዝ ሓራ መሬት ገለል በሃል نريو زلنا صراح مالتي عم مጨረሻ ከዓ ለሃፍት ኺሮስ ለረዳ حلفهم ዝገብርዎ ዝነበሩ ህዝብ ትግራይ ኣብ خلተ መምቃል ህዝብ ዘዋደው ብዛዕዶ ላተባለ ሶፋፋፋ ቢልካ ህዝብ ትግራይ ወዳብኡ ሰራዊቱ ሓድነቱ ብትንትን ነቢልካ ናይ ምእታይ ኸይዲ እዩ አብይ አሕመድ ዝገብር ዘሎ ዋላ ሕዝ ማለት ዋላ ሕዚ ንሱ እዩ ስለዚ ናይ ትግራይ ፖለቲካ መልክዕ ኸይት ሓስኩ ناب إرترا أيكدن زول متكل الله أبي حمد بزي مخنياتي طيب خوين جن مجمرة نعصب وريرو ناب تقرأي ون متصاي ترفو عقم تالي ومالتي ولا نعصب توريرو نتقرأي خيتن كفى نتقرأي خيتن كفى ناب عصب ولا تحالفو دحرنا عصب نجار مسودة لو زي متصاي ترفون حدا يبتج صوزي نمن تأينا بزمت ناي نقصنا ناي سلطانو حدقا ودب حوحات سراوي تقرأي هزو تقرأي لسلا لحس حازخا قداي تقرأي بسلامة ودردرنا مفتاح تقولوا على يقولون بخويناتي زفتح بناتي امت أبي أحمد ناي سلام حيلي كونا حاز تقرأي كونات ناي مش كامن قد على واديو قد محازو نكو ازو خلو مفنق عليهون ازو خلو ناي لألاو نتمريت بتحس ماذا بسانكو كوناتيو حازو كونات اب تقرأي انتد اتخصيتو كافت زنبرة زقادة نجار خمسة يخسر تاي مرة قاعد له صلاتنا بحدا يلون لأنا لتقرأي بتعم زوقعة كلتا نجاراتين حدا مرحنة حوحات أب دحرت أو أمنت استمثرت بوليتيكا يختار سلزنا حوحاتي شعبي هاي ورنان كللات حجزانا أين أبي ناينا سبيو زبل زي ربح امنت نيرو حوش هايمانتاو امنت يزمسلك بطعم تسكف ናይ ሕወሓት ጌጋ ተሐሰተ ለኻ ሰውነትካ خالي ነገር ይወረካ ትጽየፎት ናይ ሕወሓት ጌጋስ መሰከፈው ዓለም ተራይ ዘይፈልጥ ፖለቲካው ጌጋ እዩ خلاي ዘጥቃና ይወደቅ 27 ዓመት ሙሉ ዘፍረዩ ፖለቲካል ኢኮኖሚ በሙሉ ፍላይ ተቆጠባ ወታደራዊ ቁጠባዊ ዲፕሎማሲያዊ عقمتات بمولو فلاي تطقيمي وقعنا حزيز حيلزي يلي عادت ناي يهوريك بوليتيكال ايكونومي تودي اكسبلويت وينو اكسترافاغانت وينو تودي يلي بوتو اكسبلويت ويني كلاي كلهم توم لانا زصنا اكلت بحد يلو كواداس نرسوم يناقوريم زلو بانصارو حزب تግራይ هزي وتادراوي حيلو حزباو حدنتو ፖለቲካዊ ሓድነቱን ኣብዚ ሕሸ ኩነታት ይዘሎ በመንጽር ጸላትና ክንርኢ ከለና ማለት እዩ ንሕና በኩሉ ዳይሬክሽን ተደለይቲና ሕዝ ዊን ዊን አፕሮች ይዘለና ንሕና
أبي أحمد وين طرح زي كونس وين لوس أبروتش وين يقولون لوس أبروتش سلزي relatively نحنا بزحشق منا سلزلنا دحزي خاب أبي أحمد يكون خالي أكل كتكعنا زمت حيلي تتصفيعو خام دملس أنا رجعتني هي بسلامة ودردنا يمفتح عمتك يقولون أبي أحمد خوكع طرح زي كونس كاب سرعتون كم حاول طرح يزلون حزن دقناس زانا عاميس أويسي طورنت لجارنا ياس تجاجي أيامه لو مسلك عيخا مدمر لك عيون المراحي بموجدنا دستني أيانا مالتيو سلازي تجاجي سلالينا ورقم مالتيو يدلي مهنات مقللين ري أنا نوع لوزي مدرخ زي تناجيرس بلوا همزيا مجزع عدي أنا مغلي قد أم خوين تقرأي نتكفلالي دري خوي جنا أوزي تولدتي تايل مو بتجارب أوز مغلي تولدتي مو إلهم بوست جيرهم سكع بلوا قتلوا عياتي يعني ربي فيسبوك ريهم ولا تغاليهم جنا السوق من متقنا أنتني جارني سال حد النتنا أنا تقرأي النتي يقدم سلال نورهم من النتي يقدم سلال نورهم لو زوجتي حي خالوت لهم عادتي هزلهم ويكخون لقبون أنا أول حوحات ويجلا خوين اللي يخون قص لخوانا ما راح يكتفي خليو تما راح يكلاي ببوليتيكاوي أسرار حال خلهم بي تقرأي كتفرس عيدلي سلازي لخوانا بوليتيكاوي حساب نهزبي يتقمو ينولا كمان ملخات هنا نمتنا خلينا جن أوروحا كللنا أوروحا زا بهيرنا جن أفلا لا يملاو نورمال خوينو سلالي رأيني إذا مدرخ عندنا مزح زي حد الفتر له خناتات هاد لاينتو كوستدي دالي كفتي قري ولا له كفت مدرخ مالتيو ترينا حزي أو بوليتيكا فلا لا يكنون تلنا لمثالي ناي هاتي وهو النزمن منجستي لنورا موناريكال سيستمي وين زودا وسرعتيو إذا كن رأيت لنا لا أنا ناي ود بحوحات أكايدا تسمع معي مالتي خوني جنا أقول نور طبقات سرعة تنيرهم تاي تجري هم تجريها أو تجري لنورا عوت النت أو كنات تساتيف خا تجراوي تعواتي مخان بحد النتو لم تقوموا تيتات إنسباريت غير ويو دماي ويانا لا حزل الله ويانا لا وزوتي حل الله سلازي لخوانا بارتي لم تقو عاود قالسي نادخمنا مخاد لي خونس بودو النتو أملا خطو لي خونس بناي تجراوي وكل النقو للو وتيت عواتاتن جن كم ناداورنا إنا كن خد لنا التفل عليه بارتي كم مسرتنا خلنا قال سحوا واحد جن سللت مسرتنا جن وين دجنا قال سحوا واحد وين ينزل له منجستي جن كنا داخم تلنا لمن نتنا إنا ندكم لنا حزن مثلا حدا من أسيات نرينا تايز يوم لا جن عسرت شو عت عامة تقاليسو تجراوي تقاليسوس للدليو عوض كذا حمل خل لرأيو خلاي لوزي لنورا أو زي حزنا جزياوي منجستي قدم يلو لنا رب نكيتاتشوا أو لمرح لنا عندهم حزي تاينيرو ياو قدم يلو أو مدرخ زي قات أم تساتي فنيرة أو ناخل المدرخ وفري إمبيتا أنا كازم أو زل لكم أنا أسي لتشكونا أمبي لكم أو زل تساتفكم أو زي إحنا نينا أو زي حسات زيانينا بقى زوج وتعسق الناس ناجازا مدرخ زي أتمتسيا الناس ولا موتي هاللي تأتم كا بتيت خاشي حموت خفيلة من الناس كنا ناجرو لجبنا تناجرنا هنا حزقن بنت أن كا confidence تسمعنا كنا ناجر لجورنا أمر راح واحد خنا بوانا نتلا أمر راح وتدراوي TDF مالتيو أبلات TDFن غني اللي أنا سجمني سأل إثيوبيا نتجريس بعداوي جزيء أتاينا نولزلنا مالتي كم يجرأيا زفت أرتا تجرأيا فتيرتا تا إثيوبيا تبع العدي سل حزقة بزمثلنا حري بعين عمتيون إثيوبيا مريحنا هنا لإثيوبيا ما يروح تمريحنا لا أفيلات فئة زيلا نايك بولن مع سحتة لنا وستنا زفت شوني خوانن بوليتيكانا ناي وستنا جيجا بتجرأي سم حيلة ما سلت عن ديو ما إثيوبيا انتهي صريحهم زولن بأقوى وزي فتشي انت زي كوينو حقاو مسرح نسو بأفريقيا أن درجة مسرح له نسو مسرح نسو تسعرري كاتانغا شنسي عتميتن 95 عام مرات كاو كونغو كاو زاير جنس عليه لا نيرة حقاو مسرح يلن لزيد الدقف حقاو مسرح يلن يتوهيل كندا كيبكون أنا يمنس على حتى حتيتا ريفرندم تخايدو حقاو مسرح جنت بيت فردي ناي كندا بيت فردي زرقين زوصنا نجن نو لزيد الدقف حقاو مسرح يلن
ዩኒላተራል ዲሲሽን ከካይደ ይኽእልን ስለዚህ ትግራይ መሰል ይብላ ተሓጢያት እንታይ እዩ أزي في التقمت زخون يكون بهرس عفار يكون قال يكونس بسمون حتيتس بسمون زفتم غير خمر أيمو بعلم كأتقبل نزلوا غير خمر إزي جا أيو عند حد على زي كالي إن خوينو نوري تشاينا نتيبت كالي أتايا راشا نمن خاتوله مثل بمت قدم هي بقى راشا مثل بمت نتشين يا خالي أيا من خاتوله أوروبا ون بزحنا يتنص على حتله ما نمزها يله حقاو مسرح يفقدن حقاو مسرح له زبل النساء انتليو الخلكل كام زله يقرر له شحن ساعه من 60 عام مهرات ناي افريقيا حن درجت قلت مسرح له ኤርትራ ምን ጻለ አልጋ ዝሆነላ ደቃ ኣብ ኢትዮጵያ መራሕቲ ስለዝገበረቲ ካብናይ ኢትዮጵያ ናይ ትግራይን አጀንዳ ናይ ኤርትራ አጀንዳ ለጨንቆም ሰባት ኣብ ኢትዮጵያ ስልጣን ስለዝሓዙ ካብናይ ዓለም መስርሕ ካብናይ አፍሪካ ሓነት ድርጅት መስርሕ ካብናይ ተጋሩን ኢትዮጵያውያንን ዘለቀታው ረብሓ ናይ ኤርትራ ረብሓ ዘጨንቆም መራሕቲ ስለዝነበሩ እዩ እዚ ከዓ ፍሉይ ነገር ከዓ ጽባሕ ንጎ ከጋጥመና ኢልና ክንዕሸ ይብልና ስለዚህ ሕጋዊ መስርሑ እውን ዕሪ